درسنا لليوم أيها الأصدقاء هي طريقة تسجيل ضمن خلايا الإكسل. نحن اليوم سوف نطلب التسجيل في الحالة الافتراضية والتسجيل عن طريق المصفوف. الآن سوف يظهر لنا رسالة نطلب تسجيل مع الشخص. نلاحظ أن هذا الأوكي سوف ينفذ هذه المهمة بطريقتين. الطريقة الأولى أنه سوف يدخل على كل خلية بخليتها، والطريقة الثانية سوف يستفيد من ميزة المصفوفة وسوف يعطينا الناتج بالتوقيت الزمني الذي استغرقه طريقة الكتابة في كل خلية بخليتها وطريقة الكتابة وطريقة القراءة عن طريق المصفوف. لنلاحظ نحن طلبنا لنفترض 113 لكي يكون أو 20 لكي يكون ظاهر لنا 20 نلاحظ تم تسجيلها وتم إظهار الناتج، لكن الفرق الزمني متساوي، لذلك أفضل أن نعطي أرقام كبيرة لكي يظهر لنا الناتج. أرقام أكبر لنفترض تأخذ 4 خانات. لاحظ أن الكتابة في الخلية أخذت ثانية، أما قراءة المصفوفة لم تأخذ فترة زمنية أبدا. الآن سوف نضع 5 خانات تأخذ فترة زمنية 7 ثواني في الحالة الافتراضية والثانية 1، فإذا يوجد فرق تقريبا 6 ثواني. السرعة طبعا للمصفوفة. لنلاحظ ما يتم داخل هذه البرمجة الموجودة خاصة بهذا السطر، إنها تنفذ هذه المهام. يوجد لدينا متغير كمصفوفة ومتغير آخر كتاريخ. نقول يجب أن نأخذ عمود A ونفتح محتويات، ثم تظهر لنا رسالة يرجى وضع الرقم المطلوب. الإيد تعمل على أن المستخدم أنظر على الانقطاع. الإيد تعمل على التحسس إذا كان المستخدم قد سجل رقم، وإذا لم يسجل تنتهي البرمجة. والسطر التالي يقول المصفوفة تأخذ، المصفوفة المعلقة هنا، المصفوفة تأخذ رقم من 1 إلى الرقم الذي تم تسجيله من قبل المستخدم. وفي هذه الحالة يأتي دور الفور، الحلقة التي تقول أنا سوف أقوم بإعطاء الآية رقم 1 إلى الرقم الذي تم تحديده من قبل المستخدم. في هذه الحالة تبدأ الفور تعطي للمصفوفة هذه الأرقام إلى أن تحصل مصفوفة على كل الأرقام وتكون جاهزة للتنفيذ. هذا السطر يفيدنا بتجميد حركة سطح الإكسل، خلايا الإكسل، وطبعا عندما نعطيه فولس، وفي نهاية البرمجة نعطيه ترو لكي نرجع الحالة الافتراضية للخصائص الإكسل. تبدأ البرمجة أن هذا المتغير تايم 1 يأخذ تايم، يسجل توقيت ويبدأ يحسب هذا. أخذ توقيت وبدأت الحلقة هنا. في هذه الأسطر نحن نسجل مباشرة ضمن خلايا. أما في هذه الأسطر نحن نسجل عن طريق المصفوف. فإذا لنلاحظ طريقة التسجيل عن طريق خلايا الإكسل، نقول أن الفور من 1 من I إلى الرقم الذي طلبه المستخدم. ندخل إلى الخلية التي تساوي 1 1 ونعطيه رقم، وثم الخلية
2-1 إننا نعالج التسجيل في العمود الأول، وبهذه الحالة تأخذ فترة زمنية. هذه الفترة الزمنية تحتسب هنا في هذه العلاقة التي تأخذ التايمر الوقت الحالي ناقص التايم 1 وتعطي تنسيقه كتوقيت زمن بالساعات بالدقائق والثواني. أما الطريقة الثانية التي يطلب تنفيذها أيضا تأخذ توقيت زمني، وتبدأ الحلقة من i=1 إلى الرقم الذي طلبه المستخدم، وهنا تبدأ عملية إفراغ ذاكرة المصفوفة إلى خلايا الإكسل على حسب الآي، والنكست تعمل لكي تنتهي. وفي آخر المطاف يتم احتساب التوقيت الزمني قبل وبعد ونحصل على الناتج. في الأسطر الأخيرة نعيد عملية إظهار حركة سطح الإكسل مع كل تغيراته، وهنا عبارة عن دمج برسالة تقول أن الكتابة كانت بهذا التوقيت مسافة أو سطر جديد، والقراءة كانت بهذا التوقيت، وتم تسجيل هذه البيانات. البرمجة انتهت، وسوف نعيد الاحتمالات لكي ننتظر تقريبا 7 ثواني. الرقم مشابه بالرقم السابق 8 ثواني. فإذا تم التنفيذ هذا هو رقم اللايف وهذا هو رقم الريد. ونشكر متابعتكم. إلى اللقاء في درس جديد إن شاء الله غدا.